تطور جديد في قضية الطبيبة وسام شعيب اللي بقت معروفة بطبيبة كفر الدوار بعد ما تقدمت ببلاغ ضد الإعلامي عمرو أديب بتتهمه بالتشهير بيها وكمان خدش طهارتها وتوجيه ألفاظ نابية. بعد ما النيابة العامة استمعت لأقوالها قررت استدعاء الإعلامي عمرو أديب للتحقيق معاه في البلاغ اللي قدمته الطبيبة بتهمة ارتكاب وقائع سب وقذف وتشهير وتحريض ضدها في برنامجه الحكاية اللي بيقدمه على قناة MBC مصر. الطبيبة قالت قدام رجال النيابة العامة إن عمرو أديب اتعدى على خصوصيتها وإنه أذاها نفسياً ومعنوياً أمام الرأي العام. قالت كمان وسام شعيب إنها تعرضت للسب العلني والتشهير المتعمد عبر وسيلة إعلامية مرئية وموجهة بيتابعها ملايين المشاهدين في مصر وخارجها. وقالت كمان إن الأمر ده سبب لها ضرر نفسي كبير وأذاها معنوياً بشكل أكبر السبب اللي قاله عمرو أديب عنها في الحلقة. البلاغ الرسمي اللي اتقدم بيه دفاع الطبيبة بيتضمن اتهامات صريحة موجهة لعمرو أديب، منها السب والقذف والتشهير والاحتقار عبر وسيلة بث علنية بما يخالف نصوص قانون العقوبات وأحكام تنظيم الاتصالات وميثاق الشرف الإعلامي. وبحسب نص البلاغ فإن المضمون اللي جه في حلقة البرنامج المذكورة بتضمن عبارات وألفاظ نابية وخارجة بتمس الشرف والاعتبار وتشكل خدشا للطهارة وبتتضمن الطعن في الكرامة والسمعة الطبية والشخصية، وده اللي بيخالف القانون وبيستوجب العقوبة. البلاغ كمان اتهم عمرو أديب باستخدام منبره الإعلامي اللي بيحظى جماهيرية واسعة في تحقيق سبق صحفي زائف وشهرة غير مستحقة على حساب التجريح الشخصي والتعدي على خصوصيات الآخرين. خلال الأيام القادمة سوف تستكمل إجراءات التحقيق بعد الاستماع إلى أقوال عمرو أديب في البلاغ المقدم ضده.